السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان ديالنا تحية جميع المتتبعين ديالنا داخل الوطن وخارج الوطن إن شاء الله. الإخوان ديالنا كيف العادة مع القناة مصعب فلوق تي في إن شاء الله. اليوم غادي نتكلموا على واحد الموضوع اللي بزاف الأصدقاء بزاف الإخوان قال لك شنو هما الأنواع ديال الفواكه اللي يمكن لينا نعطيوها للطيور ديالنا. بحال اش هاد الطيور مثلا كنظن انا تقريبا جميع الطيور على حسب اللي خدمت ان شاء الله على هذا المحتوى، على حسب جميع الطيور، طائر الكروان، الروز، وكذلك طائر الفيشر، طائر بادجي، والببغاوات عامة بحال المكاو، القرموزي بحال المكاو الأحمر ذو جناح أصفر. مهم بزاف ببغاء الإفريقي، الأمازوني، جميع أنواع الطيور ان شاء الله اللي يمكن ليها تاكل الفواكه. الاخوان ديالنا في هذا المحتوى ان شاء الله غادي نتكلم لكم على الفواكه، النوع ديال الفاكهه اللي هي خطيره جدا وما يمكنش ليك تعطيها للطيور. خطيره يعني ما يمكنلكش عطيتيها للطير غادي يموت. شنو هما الفواكه هادو وشنو هما الفواكه اللي اننا ما خصناش نكثروا منهم؟ الا كثرنا منهم نقدروا نقوموا بتضرر الطائر على الجهاز ديال المناعه وكذلك الجهاز الهضمي. شنو هما الفواكه اللي كيقويو الجهاز المناعه وكيقويو الجهاز الهضمي لجميع انواع الطيور، الفيشر، بادجي، الروز، الكوكتيل، اليويو، الكابوني، امازوني عامه ان شاء الله. اخوان ديالنا تبعوا معنا المحتوى ان شاء الله حتى الاخر باش تعرفوا جميع انواع الفواكه اللي نعطيوها واللي ما نعطيوهاش، واللي نعطيوها في ايام محدوده وما نطولوش على الفرخ في الاعطاء ديالها ان شاء الله. اخوان ديالنا تحيه لكم، بقاو معنا دائما على قناه مصعب فلوق تي في. تحيه لكم كاملين. المهم الاخوان ديالنا كنبداو باول حاجه هي التفاح. التفاح كنعرفوا حنا واحد الفاكهه اللي هي غنيه بالعناصر، وانها مفيده لجميع انواع الطيور ومفيده للبشر كيف ما كنعرفوا، يعني غنيه عن التعريف ان شاء الله. يعني التفاح يعني يمكن لنا نعطيوه باستمرار ومده يعني ايام متتابعه وما عندناش التخوف، يعني ما هيكونش التخوف ان شاء الله. ما كاينش يعني عطيوه لجميع انواع الطيور اللي عندكم وما كاينش التخوف. عطيوه المقنين، عطيوه الحسون، عطيوه لجميع انواع الطيور، الببغاوات، البيروش، الفيشر، الروز، الكاروبسيت، الاكولي، جميع انواع الطيور ان شاء الله وبدون تخوف. كاينين ناس باقي ما عارفينش يعني شنو هما الفواكه اللي غادي نعطيوها وشنو هي الفواكه اللي ما غاديش نعطيوها ان شاء الله. المهم الاخوان ديالنا بقاو معنا عرفوا جميع الفواكه اللي غادي نعطيوها على حسب الدرجات واللي ما خصناش نكثروا منها باش تكونوا عارفين هادشي هذا. تبعوا معنا خوت حتى الاخر، ما تبخلوش علينا بلايك وسبسكرايب الاخوان، بارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم، لايك ضروري كتدعمونا بالارضاء ديالكم، ماشي بزز منكم ولا شي حاجه. المهم التوفيق على الاخوان، تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا جميع. الاخوان ديالنا دابا غادي ندوزو الفاكهات المانغا ولا المانغو، يعني واحد الفاكهه اللي مشهوره ولذيذه بزاف. الاخوان ديالنا على حسب التجربه ديالي الاخوان بان حتى العظم ديال المانغو يمكن ياكلوه الطيور وما يوقع لهم والو. مرارا وتكرارا كنعطي العظم ديال المانغو وما كيوقع والو. وثانيا يعني يمكن لينا نعطيو المانغا للطيور ديالنا باستمرار وما غادي يوقع لهم حتى شي حاجه. شحال من واحد كيجيب المانغ مثلا وكيخاف يعطيه لهم، عندك توقع لهم شي حاجه. المانغ ما كيدير والو للطيور، يمكن تعطيه باستمرار وما تخاف والو. ندوزو الفاكهه اخرى ان شاء الله. اصدقاء ديالي الفاكهه الكيوي، فاكهه الكيوي كيف ما كنعرفوها كذلك انها مشهوره، ولكن الاخوان ديالنا يمكن لينا نعطيو فاكهه الكيوي ولكن بانتظام، مره في الاسبوع وما نكثروش، يعني طرف صغير تقريبا ديال 20 غرام ولا ديال 30 غرام على حسب الطير. مثلا الى عندي طائر الفيشر او الروز زوج يمكن نعطيه تقريبا 20 غرام مره في الاسبوع، لان فاكهه الكيوي هي فعلا غنيه بالفيتامينات وفيتامين سي، ولكن هي حاده شويه، قاصحه شويه، لان يعني يمكن لهم
تأذيهم. الا كثرنا منها بزاف تقدر تأذي الفراخ ديالنا، ولكن ماشي لدرجه الوفاه، لا، فقط انك تاثر لهم على الهضم، كتاثر لهم على الهضم، ويمكن ان يعني البراز كيكون خفيف لدرجه ما كتخيلش. لذلك ما نحاولوش نكثروا منه بزاف ان شاء الله. فاكهه الكيوي كيف ما كان الشكل ديالها وكيف ما كان، لان في انواع فاكهه الكيوي كاينه فيها انواع، كيف ما كان ما نكثروش منه اخوتي. ندوزو الفاكهه اخرى ان شاء الله. خوتي ندوزو الفاكهه حب الملوك. الاخوان ديالنا قبل ما نكمل، اللي باقي ما مشتركش على القناه يضغط على زر الاشتراك، لايك الاخوان، كومونتيرات ديالكم، تعليقات ديالكم كتهمنا، ومرحبا بكم عندي في الانستغرام، في الفيسبوك ان شاء الله، كذلك في التيك توك ان شاء الله. كنحطوا فيديوهات قصيره ان شاء الله. المهم الاخوان ديالنا كيف ما كتشوفوا معنا حب الملوك، حب الملوك ولا حب الملوك، كيف ما كنعرفوا حنا حب الملوك تا هو زوين ما شاء الله، لذيذ، غني بالفيتامينات، ولكن الاخوتي ما تكثروش منه الفراخ، ما تكثروش منه الفراخ. هادشي الاخوان بتجربه، راه ما كنتكلمش عبثا، بتجربه وتجربه الاصدقاء بزاف. حب الملوك ما نكثروش منه، يعني تعطيه للفراخ ما تكثرش منه. مثلا تقدر تعطي حبه على 3 ايام، حبه على 3 ايام للطائر واحد، كيف ما كان الشكل ديالو، كيف ما كان الحجم ديالو، يعني سواء الفيشر، سواء الكالوبسيت، سواء الغابوني، سواء الامازوني، سواء الارا، يعني اي نوع من الطيور، يعني وحده بركه، لان كل واحد غادي ياكل اللي يقدر عليه ويسمح فيه ان شاء الله. كنعرفوه يعني كيطيح في القاع ديال القفز ما كيبقاش قادر يوصل له مازال. المهم اخوان ديالنا ندوزو الفاكهه اخرى ان شاء الله. اخوان ديالنا خوتي العزاز، ندوزو لهاد الفاكهه اللي هي محبوبه عند الناس بزاف، يعني كلشي تقريبا كتعجبو هاد الفاكهه هادي. ولكن اخوتي هاد الفاكهه بين قوسين فيها 2 انواع. اناناس راه فيه 2 انواع، وشحال من واحد ما عرفش هاد القضيه هادي. اناناس كاين واحد النوع ديال الاناناس اللي هو كيتسمى اناناس القزم او لا ميني اناناس. يا اناناس ماشي الاناناس اللي كنعرفو، كاين اناناس القزم وكاين اناناس الكبير اللي كنعرفوه بحبه كيكون فيها كيلو ونص 2 كيلو. اخوان ديالنا اناناس هذا العادي اللي كنجبرو حنايا في السوق، لان حتى القزم كيكون ولكن قليل فين كيكون، والثمن ديالو غالي شويه على الاناناس العادي. وانا غادي نقول لكم دابا علاش ما نعطيوش الاناناس القزم. الاخوان ديالنا الاناناس اللي كنعرفوا حنا الحجم ديالو كبير، الورقه يعني اللي كناكلو عادي، يمكن لك تعطيه الفراخ عادي وما تخاف من حتى شي حاجه، ما تخاف من والو. ولكن اخوتي اناناس القزم هو هذا اللي غادي تشوفوا معنا. اناناس القزم اخوتي راه من الاحسن ما تعطيهش للفراخ، راه بزاف كيدير لا دياري، الطير البراز ديالو كيخفف لواحد الدرجه لا تتصور. من الاحسن ما تعطيولوش اناناس القزم. تقول لي كيفاش غادي نعرف الاناناس القزم؟ ما غاديش نعرفوا مثلا من التصاور ولا هادي. اناناس القزم كيكون صغير على الاناناس اللي كنعرفوا حنا كبير، كيكون الحجم ديالو صغير والثمن ديالو كيكون طالع، والورقه ديالو الاخوان كيكون فيها اشواك. الورقه ديالو اللي كتكون فوق الاناناسه كيكون فيها اشواك. كنتمنى الاخوان ديالنا يكونوا فهموا القضيه مزيان، وشكرا. كملوا معنا اخوتي، المحتوى باقي، غادي تشوفوا فواكه اخرى ان شاء الله. الاخوان ديالنا فاكهه الخوخ مشهوره بزاف، ويا حصر على فاكهه الخوخ اللي هي فاكهه صيفيه وجميله بزاف، وفيها انواع بحال اللي كاينه الشهديه. الخوخ كاين فيه الانواع، ما كل منطقه وشنو كيقولوا، كاين انواع الخوخ اللي كل واحد كيقول لا دانونا الشهديه، وكاين الخوخ. الاخوان ديالنا هادو انواع، يعني انواع ولكن نفس المفعول ونفس يعني المواد اللي في بعضياتهم بحال وكذلك داخل معاهم حتى البرقوق. اخوان ديالنا ان هاد الفاكهه هادي يمكن لك تعطيها للطيور، ولكن حاول يعني ما تستمرش بزاف، مثلا الا عطيتيها اسبوع كامل حتى الشهر الجاي عاوتاني عطيها. واحد القضيه واحد بين قوسين الاخوان ديالنا اخوتي العزاز، ان ديك القضيه اللي كيقول لك الخوخ لو كان يداوي راسو، هذه اي هضره خاويه، يعني ما عندها حتى شي معنى. فاكهه عندها مواد ديالها وعندها فيتامينات ديالها، يعني هادشي هذا فقط الاخوان. علاش يعني يمكنش الانسان يعطيه الفواكه كامله؟ وغادي تقول لي فعلا الطير كيكون في الطبيعه ما ياكلش هادشي هذا كامل، ما غاديش يلقاه.
يعني المنطقه ديالو. ولكن حنا مثلا عندنا الطائر في الاسر كنحاولوا ننوعوا ليه باش الطائر كيكون عنده واحد الاختلاف في الاطعمه وكيعطينا انتاج واعر ان شاء الله. المهم الاخوان ديالنا مازال باقيين فواكه وغادي نتمتعوا ان شاء الله بهذه الفواكه هذه. وشنو هي الفواكه اللي كنعطيوها، وكاينه اخطر من اخطر الفواكه اللي ما خصناش نعطيوها ان شاء الله، غادي نوريها لكم ان شاء الله. يعني هي قاتله. بقاو معنا خوتي ان شاء الله. خوتي الرمان كيف العاده يعني هي فاكهه طبيه ومنعشه وبزاف د الحوايج. الرمان اخوتي يمكن لينا نعطيوها يوميا وعلى طول العام وما عندك مناش تخاف، لانها مفيده للامعاء، الجهاز الهضمي كامل، كترفع من المناعه وكتنشط الطير، وكذلك غنيه هي بالفيتامين او ومفيده بزاف للطيور ديالنا. يعني اوقات ديال الرمان ان شاء الله هي دخلات، يمكن لينا نعطيو الرمان الفراخ ديالنا ونتهلاو فيهم، راه مفيده بزاف وكننصح بها الناس اللي كيمرضوا ليهم الفراخ. وهذه بزاف مهمه بزاف. افتح رمانه على 4 وحطها للطيور ياكلوها وتفكرني ان شاء الله. اخوان ديالنا ندوزو الفاكهه اخرى ان شاء الله. اخوان ديالنا خوتي العزاز الموعين ديالنا الفاكهه الليمون او الحامض. ليمون او الحامض كنعرفوا واحد الماده اللي كنسميوها وكيسميوها الولاعيه ان شاء الله الماء القاطع. هذا الماء القاطع هذا طبيعي وما خصناش نكثروا منه. يمكن لك مثلا تحط 4 ديال حامضه ولا ليمونه في القفص وتخلي الطير انه يلعق ديك الماء وداك لاسيد كيصفي المصارن. كنصح به بزاف كاع، كنصحوا به بزاف المربيين. غني فيتامين سي وكذلك فيه غني بمنظفات للامعاء والجهاز الهضمي، وكذلك يرفع من المناعه. يعني هو ممتاز للطائر 100% مزيان، ولكن عي ما نكثروش منه وصافي باش ما يوليش يضر الجهاز الهضمي. الا كثرنا منه غادي يضر الجهاز الهضمي، ولكن الا كثرنا منه الا عطيتي مره في الاسبوع ولا 2 مرات في الاسبوع ما عندك مناش تخاف. يمكن لك تعطيه على شكل عصير، يمكن لك تعطيه على شكل قطعه والطائر بدا ياكل منه ان شاء الله. فاكهه التنين ولا دراغون فروت ولا كيف ما معروفه، يعني عندها بزاف ديال الاسماء، بيطايا ولا فاكهه الذهبيه، المهم عندها بزاف ديال الاسماء. هاد الفاكهه هذه في 2018 2017 و2016 كانت موجوده في مدينه في الشمال ديال الشمال، كانت كامله موجوده. دابا الحمد لله موجوده في المغرب كامل. غنيه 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 بالفيتامينات، لا تتخيل الفيتامينات اللي فيها وما تخيلش المواد اللي كترفع المناعه اللي فيها، وما تخيلوش ان المواد والفيتامينات واللي كتحارب الاكسده يعني الغير الصالحه للطائر الامعاء ديالو غنيه بزاف. كتسمى يعني فاكهه التنين او لا دراغون فروت او لا بيطايا، عندها بزاف ديال الاسماء وفيها الوان. كاين اللي القلب ديالها ابيض، كاين اللي القلب ديالها احمر، كاين اللي القلب ديالها وردي، كاين انواع فيها. ولكن ما شاء الله يعني فاكهه يعني الحمد لله في متناول الجميع، ويمكن لينا نعطيوها الفراخ حتى يوميا وما نخافوا والو. غنيه بفيتامين او دي، غنيه بفيتامين ا، غنيه فيها الكالسيوم، نسبه الكالسيوم غنيه بفيتامين سي، غنيه بزاف د الحوايج. ندوز الاخوان فاكهه اخرى ان شاء الله. اخوان ديالنا فاكهه التين. فاكهه التين هي واحد الفاكهه اللي موجوده في الصيف وموجوده حتى في الشتاء، ولكن اخوتي العزاز ما كننصحش بها انها تعطى الفراخ نيئه، تعطى الفراخ تكون مجففه، لان فيها واحد ماده الحليب قاصحه على الفراخ، قاصحه بزاف على الفراخ، كتقدر تعمل لهم التهابات في فمهم، في الحلق ديالهم،
في بدايه الجهاز الهضمي، فم المعده كتقدر تعمل لهم التهابات، لان يعني الانسان حتى الا كلاها راه عندهم مضادات على ديك الماده اللي كيخرجها التين اللي كيكون ني. يعني احسن وكننصح الاصدقاء ديالنا عطيو التين جاف، عطيوه حتى يوميا ما تخافوا والو، ولكن عناية على ديك الماده الحليب اللي كتكون فيه. هذا علاش شويه كاين شويه ديال التخوف ان شاء الله. اخوان ديالنا مازال ان شاء الله كاين انواع ديال الفواكه، صبروا معنا باش تعرفوا بزاف د الحوايج على هاد الفواكه، وتعرفوا الفاكهه اللي ما غاديش تعطى الفرق ان شاء الله، وخطيره جدا. المهم خوتي ما تبخلوش علينا بلايك، لايك راه كتهمنا ان شاء الله، كتدعم الفيديو كتدعم المحتوى ان شاء الله. اخوان ديالنا فاكهه البرتقال، يعني كيف ما كنعرفوا كاين انواع ديال البرتقال، كاين ماندالين، كاين نابيل، كاين انواع ديال البرتقال كامل مزيانه الاخوان الطيور، خاصه الاناث الاخوان كتعتمد على فيتامين سي باش تكون جاهزه للتوالد والانتاج الاخوان. لذلك الاخوان ننصح بزاف بالبرتقال، وكذلك مطهر للامعاء، وكذلك كيعطي كيطلع الحراره للطائر ايام الشتاء، لان البرتقال كيف ما كنعرفوا كيكون في ايام الشتاء، فلذلك هو مهم للطيور ان شاء الله. اخوان ديالنا ما تبخلوش على الطيور ديالكم، فاكهه برتقال فهي متناول للجميع ان شاء الله. اخوان ديالنا مازال كاين انواع الفواكه تستافدوا منها بزاف، بقاو معنا اخوتي. اخوان ديالنا كنعرفوا هاد الفاكهه هذه فاكهه ديال مزح، يعني كنقولوا حنا مزح الاخوان ما تكثروش منه الفراخ، وحده في الاسبوع ولا شويه، نص وحده في الاسبوع. حاولوا تحيدوا العظم لانه كيأثر على الطيور، حيدوا العظومه ديالو وما تكثروش منه. واللي بغى ما يعطيش من الاحسن ما يعطيش. كاينه فواكه اخرى كيف ما شفتوا معنا احسن من المزاح وبدون تخوف ان شاء الله. ندوزوا الفاكهه اخرى ان شاء الله اخوتي. اخوان ديالنا فاكهه التين الشوكي، كيف ما كنعرفوا الاخوان مشهوره ومعروفه بالفوائد ديالها ان شاء الله. فاكهه التين الشوكي اخوان ديالنا مفيده للفراخ ديالنا 100%، وعندها فيها عناصر كي يستافدوا منها الفراخ، فيها عناصر اللي كتحمي الطيور ديالنا من بزاف ديال الامراض. لذلك يعني انا بالنسبه لي كنصنفها يعني من هاد الفواكه هذه حتى هي يعني نمره واحد بالنسبه للطيور. كنعطيها لهم دائما نشاط، الطائر كيتزاد في الميزان، الصحه كتزادوا بزاف د الحوايج. التين الشوكي شي حاجه انصح بها ما تبخلوش عليها الطيور ديالكم بها ان شاء الله. اخوان ديالنا العنب جميع الانواع ديالو مزيان للفراخ وما يكثروش منه، يعني تقريبا 50%. نقدر نعطيوه 2 مرات في الاسبوع حتى 3 مرات في الاسبوع، ولكن نحديو مزيان لانه كتكون عليه مبيدات باش ما يخماش، باش ما يوقع ليه والو. خصو يتغسل مزيان اخوتي عاد يتعطى الفراخ، وما تعطاش ليه الحبات اللي كيكون معفنين شويه، ما نعطيهمش لانه كيكونوا خطر على الفراخ بزاف ماشي شويه. ندوزو الفاكهه اخرى ان شاء الله. اخوان ديالنا فاكهه البطيخ ولا السويله ولا الدلاح، كاينه انواع كامله الاخوان. ما تكثروش منها، عطيو شويه للفراخ ديالكم، ما تكثروش، شويه مره في الاسبوع اخوتي، مره في الاسبوع وبانتظام. ما تكثروش منها اخوتي لانها كتقدر تضر الفراخ ديالكم. دوزو الفاكهه اخرى الاخوان. اخوان ديالنا فراوله ولا فريسه ولا التوت، عطيوها الفراخ ديالكم، مفيده للفراخ ديالكم، فيها المغنيسيوم، فيها الفوسفور، فيها الزنك، فيها بزاف ديال المعادن، وفيها بزاف ديال لي فيتامين ان شاء الله. اخوان ديالنا ولكن ما تكثروش الفراخ، النسبه ديال 80% نعطيوها لهم، 20% نميكوا عليهم بها، يعني ما تكثروش الفراخ ان شاء الله. ندوزو الفاكهه اخرى ان شاء الله.
خوتي فاكهة الموز. فاكهة الموز كيف ما كنعرفوها مفيدة للفراخ، فيها سعرات حرارية عالية، مفيدة للفراخ بزاف بزاف في ايام ديال البرد، يعني الشهور ديال الفصول ديال الخريف والشتاء مهمة بزاف. فاكهة الموز للطيور يمكن لكم تعطيوها باستمرار ويوميا صباحا مساء، وما كاين حتى شي تخوف نهائيا. ندوزو الاخوان الفاكهة اخرى، وندوزو كذلك واحد الفاكهة خطيرة اللي ما خصهاش تعطى للطيور نهائيا لانها كتقتل. اخوان ديالنا الناس اللي كتبغي تعطي التمر للفراخ وخايفة وكيخافوا من الحلاوة، الاخوان ديالنا كنعرفوا حنايا الطيور عامة، الببغاوات عامة، انها كتحرق وكتحتاج سعرات حرارية، وهاد السعرات الحرارية كتنفد بسرعة. اخوان ديالنا التمر يمكن لينا نعطيوه صباح وعشية مدار الاسبوع، على مدار الشهر، على مدار السنة، وبدون تخوف. بالعكس هو غني بالفيتامينات وكيكون فهو يعتبر من الغذاء الكامل، يعني ما تخافش عطي الطيور ديالك التمر وبدون تخوف. ندوزو اخوتي اخيرا لاخطر فاكهة اللي هي قاتلة ان شاء الله. نتمنى ان المحتوى يكون نال اعجابكم. اخطر فاكهة هي فاكهة محبوبة تقريبا على الجميع، ويمكن لنا ناكلوها بدون ما دير لنا حتى شي حاجه، بالعكس مفيده وغنيه بالمغنيسيوم، وغنيه بالفوسفور، غنيه بالزنك، وفيها بزاف د المعادن، وكذلك فيها سعرات حراريه في المستوى المطلوب. ولكن الاخوان فيها دهنيات، هذه الدهنيات الاخوان وهذه العناصر فهي صعبه الهضم، معقده الهضم، وكدير مشكل طائر في الامعاء ديالو وفي الجهاز الهضمي، لذلك كتقدر انها تسبب في الوفاة ديالو وفي القتل ديالو وفي جروح حادة في المعدة. لذلك الاخوان هاد الفاكهة الافوكادو ولا لافوكا من الاحسن الاخوان ما نعطيوهاش للطيور، ماشي من الاحسن، ممنوع منعا كليا انها تعطى لشي طير ولا تعطى لشي فرخ. الله يجازيكم بخير. خوتي اتمنى ان المحتوى يكون نال اعجابكم، ما تبخلوش علينا بلايك، واللي باقي ما اشتركش على قناتي اشترك اخوتي، بارطاجيو، خليو لنا التعاليق ديالكم ان شاء الله باش دائما نعطيوكم الجديد ونعطيوكم المفيد وشي حاجه اللي ما غاديش تلقاوها في بلاصه اخرى ان شاء الله. تحيه الاخوان، كان معكم اخوكم مصعب فلوق تي في، دائما الجديد دائما الجديد.